Donc, salam alaikum, مرحبا بالطلبة ديال دوزيام اني في موديل شيمي اورغانيك بوغ لا سيمستر نيميرو 3. دونك وصلنا الشباب بالنسبة للفونكسيون ديال لامين. بالنسبة للفونكسيون ديال لامين دونك حتى هي بنفس الطريقة قسموها على جوج، يعني سوا غتكون عندنا كوم فونكسيون برينسيبال. ودابا ان شاء الله مورا هاد ملي غنساليو نديرو شي اكزومبل على لي زامين غنحاول ندير واحد الريزومي على كاع لي فونكسيون وكاع لي فورميل ديالهم ومني كيكونوا كوم دي سبستيسيون شنو كنسميوهم. دونك الا كان شين برينسيبال ولا غتكون كوم سبستيسيون على هاد الشكل. دونك لامين مني كيكون سبستيسيون دونك كنسميوه امينو، ومني كيكون كون فونكسيون برينسيبال كيتسمى لامين على هاد الشكل. دونك نحاولوا ناخدو واحد ليكزومبل باش تزيدو تفهموا. دونك مثلا ناخدو واحد ليكزومبل على هاد الشكل هذا اللي فيه واحد لامين كون فونكسيون برينسيبال ونطبقوا فيه القاعده ديالنا ديال اليوباك. عندنا سيدي لا شين برينسيبال كي كونتيان لا فونكسيون، دونك هذه غتكون هي لا شين برينسيبال. بيان، من بعد نمشيو لانديس. دونك هنايا لانديس مناش غنبداو؟ قلنا هنا ما عندناش كربون، دونك غنبداو من هنا باش لا فونكسيون تاخد اصغر الارقام على هاد الشكل. دابا بقات لينا التسميه ديالنا. دونك قلنا الفونكسيون لامين اللي كان كوم فونكسيون برينسيبال دونك شنو غيتسمى؟ الا كان فلاشين لاصق فلاشين برينسيبال و دونك هو نفس الفونكسيون برينسيبال دونك غيتسمى امين. بيان، دونك شنو غنسميوه؟ دونك غتبقى لينا هنايا عندنا 5 ديال لي كربون، دونك بي بين تان. دونك بنتان في الكربون لاصق واحد، الفونكسيون ديالنا لاصقه في الكربون رقم واحد. دونك شنو هو من بعد؟ غنسميوه امين حيتاش ما جاش كوم سبستيتيو. دونك على هذا الشكل. دابا غنحاول نرجع معكم غير لواحد الكا اللي بغيتكم تحداو منها بزاف، اللي هي بالنسبه لاسيد فونكسيون اللي سبقات. دونك مثلا وصلنا في الفيديو اللي سبق بالنسبه للاسيد كاربوكسيليك وصلنا ليكزومبل نيميرو 3. دونك هذا يكون هو ليكزومبل نيميرو 4. دونك في الحاله ديال لاشين سيكليك وكيكونوا فيها جوج ديال لي زاسيد، هنا مثلا ومثلا CO2H على هذا الشكل بحال هكا. دونك نشوف هاد الحاله نحاولوا نديروا لها النومونكلاتور ديالها. دونك هنايا اول حاجه نحددوا لاشين برينسيبال دابخي لا ريغل دو ليوباك. لاشين برينسيبال كي كونتي لا فونكسيون برينسيبال دونك غتكون هذه هي لاشين برينسيبال. من بعد هذا غيبقى كوم سبستيتيو. بيان، دونك غندوزو لانديس فونكسيون برينسيبال خاصها تاخد رقم صغير. دونك او اون ميم طون نحترمو ان ليزون ميلتيبل حتى هي تاخد رقم صغير. بيان، دونك شنو غندير؟ دونك سوا غنبداو من هنايا سوا نبداو من هنا، سي لا ميم، حيت الا بدينا من هنا لاسيد غياخد واحد جوج ولاسيد الثاني غياخد 3، ولا بدينا عاوتاني من هنا نفس الطريقه. دونك شنو هو ناخدو مثلا هذا ياخد رقم واحد. مهم انك لاسيد تعطيه رقم صحيح. وما تنساش فلاشين لينيير كنبداو غير من الاطراف، اما فلاشين سيكليك من النيميروطاسيون نقدروا من اي جهه بغينا نبداو. دونك نتمنى تكون واضحه. دونك هنا جوج، ولكن هنا واحد الغلط، سبستيسيون خصو ياخذ رقم صغير. بيان، دابا مزيان. دونك من بعد نحاولوا نرقموا هاد السبستيسيون. دونك واحد هنا ونعطيوه ليزوميل تيب رقم صغير على هاد الشكل. دابا من بعد ما حددنا لاشين برينسيبال ولا انديس وعطينا لي نيميروطاسيون ديالنا بقى لينا غير نسميو.
دونك نحاول نعطي التسميه هنا. غنبداو بلاسيد على هاد الشكل ونكملو. دابا هنايا حدي معايا، دونك هاد السبستيسيون هذا فاش لاصق في الكربون نيميرو 2. دونك غنكتب جوج وغنحل واحد القوس على هاد الشكل. يعني بشنو كنعني انا بهاد القوس؟ يعني ان السبستيسيون ديالنا راكب في رقم جوج الكربون نيميرو 2 ومن بعد نعطي السميه ديال هاد السبستيسيون ديالنا. دونك هنايا سبستيسيون فيه 4 ديال لي كربون، دونك سيكلو بوتش على هاد الشكل. وكاينه هنا واحد ليزون ميلتيبل يعني دوبل، دونك هي جوج لاصقه في النيميرو 2 ين او راها كاينه كوم سبستيسيون يعني نزيدو إل على هاد الشكل وغنسد القوس. دابا نمشي لاشين برينسيبال نحاول نسميها حتى هي. دابا هنا شحال عندنا من كربون في هاد السيكل؟ عندنا 4. دونك غنبداو بالسيكلو. شنو هو سيكلو بطبيعة الحال؟ عندنا 4، دونك غنبداو بسيكلو بوطان. هنايا كنت واحد او رجعت اي سيكلو بوطان. ودابا هاد لي فونكسيون برينسيبال هاد لي زاسيد دونك لاصقين في 1 و 3. دونك غنحاول نعطيهم الارقام ديالهم 1 3. شحال عندنا جوج ديال لي زاسيد كربوكسيليك. دونك اش غنديرو دي. الا كانوا 3 غدير تري دي. شنو غنسميو الاخرى؟ كربوكسيليك. هادي فين كيغلطوا الطلبه. كاربوك سي. دونك غنحاول نكمل هنا مقدنيش لي سباس كربوكسيليك. دونك هادي راه ملاصقين كربوكسيليك متفقين. دونك السيكلو قلنا ديما كنساليو بكربوكسيليك في الاخر. دابا غنحاول ندير واحد الريزيمي على كاع لي فونكسيون اللي عندكم فاش في الشيمي اورغانيك باش ما نبقاش غادي ثقيل ونحاول نخدم الماكسيموم ديال لي زيكزارسيس. دونك اول فونكسيون ديال لاسيد. دونك ريزيمي الشباب على كاع لي فونكسيون اللي عندنا. دونك اول فونكسيون شنو اللي هي ديال لاسيد، ولا كانت سبستيسيون قلنا كنسميوها كاربوكسي، وقلنا الفورميل ديالها راه هي سي او او اش على هذا الشكل. دابا هنا السبستيسيون وهنا الفورميل وهنا السميه نو بيان. دابا ندوزو لثاني وحده، ثاني فونكسيون عندنا اللي هي ليستير. هاد ليستير الله يرضي عليكم انا غنشرحو لراسو وبشويه دقه دقه. دابا غير شد معايا لي فونكسيون اللي عندك. دونك اللي هو الا كان سبستيسيون كيتكتب على هاد الشكل هذا اوكسو كربونيل اوكسو كربونيل هي هادي متفقين. والفورميل ديالو سي دوبل او مع او ار هذا غاديكال متفقين. ثالث فونكسيون اللي هي ديال النيتريل. هاد النيتريل سيدي الا كان سبستيسيون كنكتبوه سيانو متفقين. و نوطاسيون ديالو على هاد الشكل سي ان. رابع فونكسيون عندكم اللي هي ديالاش ديال الالديهيد. الديهيد سيدي الا كان كوم سبستيسيون كنكتبوه فورميل، وإلا كان والفورميل ديالو سي دوبليزون او مع اش. نمشيو لخامس فونكسيون. دونك هادشي نوطيو عندكم الله يرضي عليكم باش نحاولو نافونسيو في الكور راه طويل. دونك اللي هو السيتون. السيتون الا كان كوم سبستيسيون كنتسميو اوكسو، ولا النوطاسيون ديالو راه هي ار سي راديكال دوبليزون او.
بيان. دابا غندوزو للسادس، فونكسيون ديال الالكول. الالكول اسيدي الا كان كوم سبستيتيون كنسميوه هيدروكسي، وراه هو او اش. دابا ندوزو لامين هو الاخر. دابا الله يرضي عليكم احترموا معايا حتى هاد لوغدر ديال الارقام اللي عطيتكم، يعني لاسيد راه هو الاقوى واحد، ومن بعد انا نوريكم كيفاش غتخدموا بهاد الريزيمي هذا. من بعد لامين اللي هو الا كان سبستيسيون كنكتبوه امينو، وقلت لكم هو كيكون واحد الغاديكال لاصق في واحد لازوت على هاد الشكل هذا. بيان. دونك الله يرضي عليكم حطوا هاد الريسيم حداكم باش نبقاو غاديين غير في لي زيكزارسيس واحد تابع واحد. بيان. دابا الله يرضي عليكم واحد الحاجه بغيتكم تعرفوها عاوتاني. دابا مثلا الا طاح لينا الفونكسيون اسيد مع ليستر شكون غنسبق؟ لاسيد. الا طاحت لينا مثلا لاسيد مع واحد الالديهيد شكون غنسبق؟ لاسيد. متفقين؟ دونك حتى هاد الارقام راه كيلعبوا دور كبير، كنحدد شكون هو الفونكسيون اللي اقوى. متفقين؟ مثلا تحط لينا السيتون مع لاسيد ديما كيربح، كنبداو به هو الاول حتى فاش في لانديس، يعني حتى هو كياخذ، يعني لاسيد كيحاول ياخذ واحد الرقم صغير. متفقين؟ يعني الا كان لاسيد وواحد السيتون كيولي على شكل سبستيتيون، واللاسيد كيولي كوم فونكسيون برينسيپال. دابا كنتمنى تكون وضحت الامور. دابا مثلا عندنا واحد الالديهيد ياك مع واحد الالكول، شكون غيسبق الالديهيد؟ يعني الالديهيد غيكون واحد الفونكسيون برينسيپال، اما الالكول غنسميوه على شكل سبستيتيون. دونك هادشي غتفهموا معايا في لي زيكزارسيس. دونك غنحاول نحبس غير هنايا باش تحاولوا هاد الريزيمي تشدوه تضبطوه مزيان. دونك واحد الحاجه، دونك لا يرضي عليكم غنخلي واحد اللين هو يطلع لكم الفوق، دونك ديال لاشين نيميرو 2 اللي غيكونوا فيها اللايفات ديال الشيمي اورغانيك وحتى ديال المانيتيزم راه لحشهم ديجا. متفقين؟ دونك حاولوا تدخلوا. وكيقولوا لي شي دراري بلي ما كيطلعوش ليهم هادوك لي لايف، دونك الله يرضي عليكم حاولوا تابوناو باش يطلعوا لكم على شكل دي نوتيفيكاسيون. وثاني حاجه حاولوا هاد لي فيديو ديروا ليهم دي جيم باش حتى صحابكم يستافدوا ويطلعوا لهم في الغوشيرش. دونك كنتمنى ما تكونوش انانيين الشباب. دونك اعانكم الله الشباب، ونحاولوا نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غيكون عامر ان شاء الله دي زانفورماسيون. وغنحاول ان شاء الله ندير دي زيكزامبل ودي زيكزارسيس كتار باش تضبطوا الامور ديالكم في هاد الشابيتر الاولى وما تضيعوش 7 نقط.